ويلي بده يتحدى هي الحارة من قدها، في مين بيحمي الدار بالحق يصون حدا. والله الشعار أنا مبسوط كثير إنكم عم تتخانقوا، الله يعطيكم العافية. الحق على لطفية. ولك هذا أنا لسه ما متت وعم تتطاولوا على بعضكم بعض. شلون بكره بس الله يستفقدني ولا أنت وياه؟ كنت تتراوحوا يعني؟ يعني هذا خلاص خلاص صرت حلقك. لا بتعرف أنت شو يعني أخ؟ يعني أنا بكره بس موت بدي أكون سندك، سندك وبدافع عنك بالحلوة قبل المرة. هاك مشان ايش تركته؟ يخرب بيتك مشان مرتك. الرجال كل يوم بيقدر يجيب مرة، كل يوم، بس مو كل يوم بيقدر يجيب اخ. يعني هو كمان زودها، زودها كثير، هان مرتي كذا مرة، أنا وين كرامتي وين؟ ليش شو قالها؟ لطفية لسانها بده قص وصايرة عم تزود حكي، عملت عملتها وراحت لعند امها تشتكي لها، واللي مو مربى ببيت اهله ما بيربوه بيت حماه. واللي بيغار على مرته ما بيسكت لها على غلطها. انت بتسد حالك ما بتحكي ولا كلمة، فهمان؟ عم تتهجم على اخوك بحضوري ولا؟ عم تمد ايدك عليه وانا واقف؟ يا ابي عرف، مد ايدك عليه لشوف، اضربه اضربه. يا ابي انا مو قصدي اضربه، انا بدي سكته بس. ارفع راسك لفوق، لا ارفع راسك لفوق، ولك ارفع راسك لفوق. مشان الله يا ابي لا تضربه، مشان الله اضربني انا على عرضه، معلش يا ابي انا غلطان بحقه، اضربني انا، كسر لي راسي. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. بوس ايدك يا ابي لا تضربه، بوس ايدك. شفتوا لا؟ شفت بعينك شو سوى اخوك هلا؟ ما خلاني يضربك، ولك انا ابوك ومنعني. شلون ما اشوف هذا غريب مهوت لحالك؟ والله بيسفح دمه قدام رجليك قبل ما يخليه يقرب عليك. لانه هذا اخوك من دمك ولحمك. سامحني. انت سامحني يا عصام، انا الغلطان بحقك. الله يخلينا لبعض ولا يفرقنا عن بعض يا اخي.